السلام عليكم الاخوان، معكم نور الدين السردي. هاد لا فيديو غتكون شويه سبيسيال على قولة الله اكبر. بغيت تعطي فيها نصائح ونفيد فيها بزاف ديال الشباب المغربي، خصوصا الدراري اللي كيديروا الاوكوميرس، وكاين اللي يلاه باغي يبدا في المجال ديال الدروب شيبينغ، كاين اللي ديجا خدام في الكاشون ديليفري. ما عليناش. اللي بغيتكم تفهموه هو انه اغلبيه كيمشي لواحد المجال اللي ديجا واحد اخر مشى ليه، او شاف الصديق ديالو، او ربما سمع ان واحد السيد اخر نجح فيه، ولكن ما عمره ما طونطا هو لا شونس ديالو في واحد المجال اللي ربما كيف كيقولوا خالف تعرف، وربما يقدر هذاك هو يكون سبب النجاح ديالو. لان فوقاش كيكون النجاح يكون هو ملي كتيستي واحد الحاجه جديده ما دارهاش واحد الانسان من قبل منك. هنا فين تيكون النجاح. بيان سور كيكون واحد النسبه ديال انك تقدر ما تنجحش فيها كتكون طالعه، ولكن حتى نسبه النجاح كتكون طالعه. لانه الا كان هذا السيد هذا داير هذه الحاجه وهذه الحاجه وهذه الحاجه، بيان سور المردوديه غتكون قليله، لانه غيكون كوبي كولي ديال واحد البيزنس بلان ديجا داروا واحد اخر. هذا هو الفرق بيناتهم. بالنسبه لكم الخوت، نتوما دابا كديروا الدروب شيبينغ، وكيف قلت لكم كل واحد الاختصاص ديالو في المجالات، ولكن اللي بغيت نسولكم واحد السؤال: واش عمر فيكم شي واحد فكر انه يدير اون مارك ديالو؟ كاين اللي بزاف منكم غادي يقول لي هذا السيد هذا مشى بعيد وعلاش كيقلب، ولا بالعكس. انا خوتي بغيت ننصحكم، لان ما كاين حتى شي حاجه بعيده، وهذه بعدا خصكم تعرفوا واحد الحاجه مهمه بعدا، ان الفكره هي اساس النجاح. ثم الفكره اللي فيها واحد لو غران انفستيسمون بالنسبه لي فكره فاشله، لان الفكره قد ما هي خصها تكون ناجحه، قد ما تاني الانفستيسمون ديالها خصو يكون قليل. علاش؟ نعطيكم مثال: الى انفستينا في قهوه نقدروا نشريو واحد القهوه بواحد الثمن مينيموم ما بين 200 مليون، وخايا ما كايناش قهوه ديال 200 مليون، يعني في واحد الدرب جات بحي شعبي 200 مليون نمشيو معاها حتى لواحد 800 مليون تقريبا، ياك؟ يعني في واحد لوندغوا لا باس به. هنا غنشوفوا لو شيفر دافير ديال هاد القهوه هادي. القهوه لا طارت غادي تجيب شي 1200 درهم 1500 درهم، الا حيدنا لي شارج وداكشي السيد محوش تبقى ليه حتى 3 مليون صحيحه، ياك؟ عاد زيد الخدامه، عاد زيد، يعني ملي غادي يجي يحسب هوايا غيلقى راسو شيطا ليه واحد مليون ونص. اذا نقولوا حنا 2 المليون ونص. اذا هادشي شحال انفيستا واحد 200 مليون باش في الاخر شنو يستافد من واحد مليون ونص؟ راه بزاف. واش فهمتوني؟ متفقين معايا؟ اذا هنا بالنسبه لي هذه فكره خاطئه. ما يمكنش يعني انفيستي واحد 200 ولا 300 مليون ان شاء الله نبدا نصور انا مليون ونص في الشهر والعذاب وروينه. راه كاين افكار احسن من هادشي كامل. راه وقيلا عامل الفراشه وقيلا يقدر يدير افر ويدخلها، ما انفيستي لا 200 مليون لا والو. واش فهمتوني؟ اذا هنا كيف قلت لكم ديما الفكره هي اساس النجاح. هذا اول شيء. دابا غادي ندوزو للافكار. حكم التجربه ديالي مريت من بزاف ديال المراحل، وكيف بغيتكم حتى نتوما تستافدوا منه، هو انكم حتى نتوما راه ممكن تكرييو دي مارك ديالكم، وماشي بشرط انك تانفيستي بزاف ديال الفلوس، وتقدر تكون الفكره ناجحه وتوصل لكم للعالميه، وحسن لكم من دروب شيبينغ بزاف. هذا الفيديو درته خصيصا باش نعطيكم بعض الامثله. اوكي. لربما كاين فيها اللي انايا خدمت به وتيستيتو، وكاين فيه اللي ما مشيتش بعيد رغم انه عارف انه فكره ناجحه وتقدر تزيد بها لقدام، الا كل واحد الله يحسن له. انا راه ما عنديش الوقت، مي نقدر نفيد واحد الانسان اخر ولا واحد شاب اخر اللي يقدر يكون هو طموح وربما باغي يوصل، ما فيها باس. نعطيكم مثلا واحد التجربه الاولى ديالي. نشوف المجال ديال لي ديامون. الا كنتو تسمعوا تعرفوا كلشي جو كيعرف لي ديامون. اغلبيه ديالكم غايقول لي ولي ديامون غاليين، كي غنديروا ليها؟ غير من الكلمه ديالها ربما تخلعكم، لانهم ما كيتفاهموش، ما كيعرفوش شنو هي مليون راه بحال 100 درهم الا دخلتي للسوق ديال لي ديامون. اوكي. مي كاينين دي ديامون اللي كيتسماو لا مواسانيت. هاد لا مواسانيت سي ان ديامون دو لابوغاتوار، يعني نفس التركيبه ديال الديامون سوف هو مصوب في لو لابوغاتوار. هاد لو ديامون هذا عنده واحد الخاصيه، هو اول حاجه عنده لا كلارتي ديالو الي تري اكليري على الديامون ديال الطبيعه. اوكي. دوزيامون هو انه ما فيش شوائب، لان ان ديامون عادي راه كيكونوا فيه الشوائب، لانه كيعادوا يديروا في واحد درجه الحراره اللي تقريبا كتوصل حتى 4000 دوغري باش كيزيلوا منه دوك الشوائب، وكتولي لا كلارتي ديالو مزيانه.
اوكي، بلا ما نهضروا على توسكي كوب لي كوب ديالو وعاد لي تيب واش الفي اس 1 الفي اس 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. ربما لي ديامونتير راه تعرفوا هادشي كامل ابار لا كلارتي ديالهم اش 1 اش 2 او وداكشي اكسيتيرا. اوكي، بالنسبه لهذا المجال انا كنت خدمت فيه صافي جو شي عامين دابا باش كنت خدمت في هذا المجال ديال لي ديامون، ولقيت فيه يعني ناس يعني خدامين مزيان، ما لقيتش فيه صعوبات قد ما لقيت ان السوق ديالنا هنا في المغرب شويه ساتوري. يعني باقي الناس ما عندهمش هذاك ليسبري انه ياخذ ان ديامون كيجيو غالي، لان راكم شفتوا اغلبيه ما كاينش هنا لي ديامون بزاف الا مشيتي للقصريه بن عمر في كازابلانكا، ربما هي اللي كتلقى فيها هاد لي ديامونتير هما اللي كيكون تما كاين قصريه ديالهم خاصه. اوكي. الاشكاليه لقيت شنو هو اول حاجه بعدا لقيت لي جويف هما اللي شادين لو مارشي كسوا في لو موند اونتي، لقيتهم شادين هاد المارشي ديال لي ديامون، وما لقيتش صعوبه انني نجيبو من نابورت كال بيي. فهمتيني، راكم عارفين الهند راه هي البلاصه ديال لي ديامون. بيان سور انا كنهضر على هذا لو ديامون طاي، كنهضرش على لو ديامون بروت. لو ديامون بروت وداكشي نو، هداكشي راه فيه مشاكل وما عندناش هنا في المغرب. شكون اللي غادي يدير لك ليكو بوغ يصاوب لك داكشي؟ ما عندناش الفنانه ديالو. ما عليناش. ملي جيت نخدم في هذا المجال لقيت فيه شويه ديال التلاعبات. اوكي، تقدر تشري واحد الخاتم مثلا يحسبوه لك ب4 المليون، وتيجي تقول لك مثلا راه فيه مثلا 4 كارا ولا 3 كارا. الكارا بالنسبه لهم لو ديامون هنا بحال قلتي واحد 1 غرام. اوكي. ملي كنجي نشوف كنلقى ان كتشري واحد لاباغ مثلا ديال الديامون فيها مثلا 2 كارا ولا 3 كارا، راه غير الحجره وواحد لا كلارتي مثلا نقولوا حنايا لا في اس 1 ولا الفي اس 1 كيبيعوه لك على اساس انكم انت راك واخد هذيك لا كاليتي، او كو غير لا بيير برينسيپال هي اللي بهذيك كيف نقولوا حنا هي بهذيك لا كاليتي، والشيء الاخر دايز مقتول، يلاه دايز بواحد شنو نقول لكم، يلاه دايز بواحد لا كلارتي اللي وشبعانه شوايب. الوغ هنايا انت ملي كتجي تشري ما عارف واحد الانسان يلاه بادي كيجيو كيبيعوه لك بنفس الثمن ديال لابا كامله. شي هنايا ما بالي القضيه ما خداماش، ما خرجتنيش. ملي جيت نبيع لهم شي حاجه مزيانه لقيت السوق ما كاينش اللي غيشري من عندي، اذا شنو كيقول لك دير لنا بغينا نخدموا معاك قوالب. داكشي علاش بعدت على هذا المجال. ما عليناش. ولكن اللي خصكم تعرفوا هو كاينين كي قلت لكم لا مواسانيت. لا مواسانيت هو ان ديامون اللي بحال ديال هذا ديال الطبيعه ورخص منه بزاف. لان بحال مثلا نقولوا ان كارا ديال ان ديامون ياك تقدر كتمشي معاك من 4 المليون ونص حتى ل 8 المليون على حسب لا كلارتي ديالها. اوكي، وعلى حسب لو سيرتيفيكا ديالها. ضروري يكون عندك ان ديامون يكون عنده لي سيرتيفيكا. لما كانش عنده سيرتو لا سيرتيفيكا جايه هي لا ميور. الا ما كانش عنده سيرتيفيكا راه تعود ماشري من عندك. اوكي. ما عليناش. الوغ هاد لا مواسانيت هذا سان ديامون دو لابوغاتوار. الا كانت الديامون دا كدير مثلا واحد 5 6 مليون فهو يلاه كيدير 50 اورو 50 دولار تقريبا، يعني 10000 ريال. اوكي. الوغ فين هو هنا الربح؟ انا غنشرح لكم بحكم التجربه ديالي كيفاش بديت في هذا الشيء، فاش جبت لي ديامون هنايا للمغرب. بعدا خصكم تعرفوا بدا ان هنايا لو ديامون راه ما كتخلصش عليه الديوانه. الا فتيوها تقريبا كان عندك شوا 3 ولا 4 كارا واقيلا ما خصكش تفوتها جو. خصك تدخلوا لهذا الدوان لا دوان بوان غوف وغتشوفوا هذه القضيه هذه، لانه الحاجه اللي ما كتكونش عندنا هنايا في المغرب يعني بحال مثلا المناجم ديال الديامون ما عندناش هنا. اذا كتكون الديوانه طايحه بزاف ماشي بحال الذهب. الذهب عندنا المناجم ديالو سالتي اون فوا غادي تجيبو ضروري غتخلص عليه الديوان وغتكون طالعه بزاف. اوكي. ما عليناش. الوغ فاش قلت لكم جبت هاد الديامون هذا قلبت على شي واحد اللي كيدير لا بيجوتري اللي كيصاوبوا هادشي ديال لي بيجو دو فونتيزي، يعني كيصاوبوا هادشي ديال الخواتم اكسيتيرا. وكنصاوب ليا الخاتم. جبت اول بعدا خاتم بديت به ب 9 بيير. اوكي، درت فيه 9 بيير ولا بيير برينسيپال كانت فيها 4 ملم. صاوب ليا خاتم ديال الذهب ب 600 درهم. اوكي، انا الحجر بشحال تقام عليا؟ تقريبا تقام عليا بشي تقريبا شي 3000 درهم. اذا لاباك كامله 3000 درهم بلس واحد 600 درهم، نقولوا حنا واحد 72000 ريال تقريبا. كاع حنا نديرو 80000 ريال لي ترونسبور ديالو كلشي ليه. اذا اون باغ ب 80000 ريال شحال غنبيعها انا؟ راه مينيموم راه غادي تباع بواحد 4 المليون هذيك لا باغ. اور كو ما بغيتش نبيعها انا، غير ان تيست يعني شفت كيفاش كومون سا مارش، يعني كيفاش لو ديامونتير كيفاش غادي نجيب له الديامون، كيفاش غادي نشوف مع هذا اللي كيدير لا كونسيستني لي بوجي دو فونتيزي اكسيتيرا. انا عطيتكم غير كيفاش يعني ليطاب دازو. اوكي. دابا شنو هو الحل؟ مثلا الا جيتي نتا وخديتي هاد لي ديامون هادو ديال المواسانيت، انا جو بارل ان ديامون دو لابوغاتوار لا مواسانيت. الا جينا ودخلتو لليوتيوب اول حاجه غدير ديامون
في اس كونتر مواسانيد. واش تشوفوا الفرق بيناتهم؟ اوكي. مثلا انت جبتي مثلا هاد لابيير هادي، جيبو حنا جبتيها غروسيست، راه غروسيست تقدر تاخدها ب 40,000 فرانك، 40 اورو. اوكي، صدير حنا نقولوا حنا جبناها ب 40 اورو. هاد لاباك هادي بيان سور تاني غادي نمشي فواحد لاباك ديال كتلعب فواحد 500 درهم. اذا شحال قامت عليا هاد لاباك هادي؟ تقريبا واحد 900 درهم. اوكي. لومبالاج ديالها كري واحد لو بتي لوغو يكون زويوان، يعني حنا كاع شحال غادي تكون هاد لومبالاج دو لوكس كاع يطير شحال غادي يوصل؟ ما غيوصلش معاك 1000 ريال بزاف، يعني غيكون بيان ديتايي هذاك سميتو. وهنايا كاس تو فا tu vas créer ta marque. اوكي. ce qui veut dire que l'emballage il est bien، يعني مخدوم تبارك الله بروفيسيونيل. غنشوفوا الداخل ديالو كاينه واحد لا باغ مواسانيت لي لا ميم افيكاسيتي ديال لو ديامون، سوف كو رخص منه بزاف. اوكي. الوغ هنا غنشوفو حنا بشحال تقام علينا. تقام علينا ب1000 درهم تقريبا. اوكي. بشحال غادي نبيعو؟ المينيموم مينيموم غادي نبيعو بواحد 8000 درهم مينيموم. علاش؟ لان جيت ناخدو انايا اون باغ بهذا فغي ديامون، شحال غتقام عليا؟ غتقام عليا تقريبا واحد 5 المليون 6 المليون. شوف شحال نقص عليك، اور كو راه احسن من لو ديامون في لا كلارتي. اوكي. انا عطيتكم غير مثال، سكي فو دير نتايا 8000 درهم راه سي ان بون مارشي. وإلا بغيتي كاع يعني تشد لو مارشي مزيان، راه تقدر حنا نديرو اسيدي نديرو ليه 5000 درهم. شوف وين هبطنا لو مارشي من 8000 ل 5000. اذا هنا شوف الهامش الربح كتلعب كيما بغيتي، تقدر تبيع 8000 تقدر تبيع ب 5000. شوف انت المارشي اللي غاتاتاكي كي داير. اوكي. الا كنتي غتلعب على الانترناسيونال، هنا اش غتخسر عليهم؟ ان سيت انترنت ديالك، وغادي تبراندي لا مارك ديالك مزيان. اوكي. غتبدا تجيب الناس لي زانفلونسور يهضروا لك على لا مارك ديالك. بيان سور هنايا راه راك عارف الاثمنه ديال لي زانفلونسور بشحال. يطير تا يطير وخا يكون كيطير ما غتفوتش معاه 200 دولار. واش فهمتيني؟ يعني من الاحسن انا نفضل انك تعطيه 200 دولار، اولا تعطيه مثلا سيرتو الدريات تعطيه اون باغ غراتويتمون، ولكن بشرط يكون عنده واحد 1 مليون 1 مليون ودمي ديال هادو ديال السبسكرايبر. وديك الساعه غادي تشوفوا المبيعات اش غادي دير، سافا اكسبلوزي. اوكي. سكي في دير انا عطيتكم غير واحد الفكره. غنجيب انا هاد الخاتم هذا غادي نصاوبو 1000 درهم. اذا شحال بعتو ب 5000 درهم، خلي لي 4000 درهم. هنايا شنو هو الفائده ديال هادشي كامل؟ شوف الا اتاكيتي الانترناسيونال سيرتو راه كاينه واحد لا كاتيجوري ديال الناس اللي ما كتشوفوهاش نتوما، كدوزو عليها. اش مولفين نتوما؟ السيكان، شي برودوي ديال الجليج، شي برودوي ديال هنايا. ولكن راه نسيتو حتى واحد فيكم ما لعب في كيف كنقولوا حنا في لولوكس، يعني لعب مع دوك الناس اللي شويه عزيز عليهم العياقه. فهمتيني؟ باش تفهموا هاد القضيه. اذا نتوما كتلعبوا في واحد لا كاتيجوري، سمحوا لي على الهضره والله، ولكن راه سي لا فيغيتي. كتلعبوا في واحد لا كاتيجوري محدوده، ولكن راه دوك الناس اللي كيخسروا فلوس ديال بصح ما كتشوفوهمش. علاش ما كتشوفوهمش؟ باسكو ما عندكمش لي برودوي اللي باش توصلوا ليهم. اوكي. غناخذوا مثلا واحد لو سيت ديال كيبيع لي ديامون مثلا اون فرانس باغ اكزومبل، غنلقاو تبارك الله الا قلت لكم الشيفر دافير اللي كيدخل في النار غتخلعوا والله، غتقولوا حنا واقيلا كاع ما عايشين. واش فهمتوني؟ انا عطيتكم غير ان سيت انترنت، وتصوروا نتوما عندكم اون مارك ديالكم اللي لو بري ديالها ناقص اش غنقول لكم راه 20 فوا وقيلا على واحد لو ديامون اللي ديجا هويا غالي بزاف، ولا ميم افيكاسيتي غير باش تفهموا. وربما احسن، راه غادي تصدموا الا قلت لكم هذه القضيه ديال راه خصكم تدخلوا اليوتيوب وغادي ديروا ديامون في اس مواسانيد وتشوفوا الفرق ديالو كبير بزاف، ولو بري طايح، وتو كري تا مارك وكتلعب كيما بغيتي. وتصور نتايا غادي طيح 100 150 كوموند في النهار. شحال اخويا غادي تجيب نتايا في الشيفر دافير ديالك مونسيال؟ غتقول لي سي با بوسيبل. والله حتى بوسيبل وعاديه، غير مع بلاد وحده تدخلها، غير مع لا فرنسا، غير مع لا بلجيك، غير مع كندا، مع اليو اس تدخلها، بلا ما نهضروا على المغاربه هنا تبارك الله. الا درتيها في انستغرام غتجيب واحد الانفلونسوز غتلوح لها واحد 2000 درهم بلا ما نقول لك غتكحلها. واش فهمتوني؟ انا عطيتكم غير مثال، نتوما كتشوفوا كتلعبوا لي في ان برودوي اللي داير الى طار طار كيدير 1000 درهم وعندك فيه واحد البنف شويه والتقاتيل وهادي. خوتي لا مارك راه ماشي ان برودوي غضرب بيه شويه غادي هي لا مارك راه محدا هي كتزيد، وهي كتزيد في لا فالور. اما ان برودوي ديال الدروب شيبينغ راه محدو كيزيد هو كينقص في لا فالور. علاش؟ لان ماشي انت بوحدك اللي كتبيعو، راه امه ديال البشر وكلشي كيعرفك اش كتبيع. راكم نتوما عارفين لي لوجيسيال باش كيعرفك بنادم اش من كومباني طالق وهادي وكيعاودو كوبي كولي. اما ملي كتو كري تا مارك والله ما يديو ما يجيبو فيك. واش فهمتوني؟ هنا اللي بغيتكم توصلوا ليه. هذا عطيتكم واحد
نقولوا حنا ان اكزومبل. اوكي متفقين عليه. ندوزو لان دوزيام اكزومبل. ربما كتعرفوا لي بيرل دو كولتور. لي بيرل دو كولتور هو اللؤلؤ. اوكي هاد اللؤلؤ هذا ربي خلق ليه واحد الصدفه تيعيش فيها. اوكي المول ديالو، وهي كيفاش كنقولها ربي ذكروا في القران هو اللؤلؤ والمرجان. اوكي كاين اللؤلؤ ديال الماء مالح، وكاين اللؤلؤ ديال الماء حلو. اللؤلؤ ديال الماء مالح هو هذا لي بيرل دو لو صالي، كتقدر توصل اللؤلؤه حتى ل2 المليون. اوكي وكاين اللؤلؤ ديال الماء حلو اللي على حسب المارشي شحال خديتيه وعلى حسب لو فوندور. علاش؟ لان كيتسمى دي بيرل دو كولتور. ما معنى لي بيرل دو كولتور؟ هو لي بيرل مربين. تقول لي كيفاش او بيرل مربي؟ لي بيرل دو كولتور هو كنشدو واحد اللؤلؤه، واحد المحاره، وكنديرو فيها الرمله بزاف. اوكي هذيك اللؤلؤه شنو كدير؟ هذيك المحاره ملي كتكثر عليها الرمل كتبغي تفك منه بحال كيدقها، كتبقى تدورو بواحد لاصاليب التفال ديالها، كتبقى تدورو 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 فينالمون كيولي لؤلؤه بحال هكا كيتكون لؤلؤ. اوكي هاد اللؤلؤ هذا لي بيرل دو كولتور الا دخلتو بغيتو ان كوليي ديال لي بيرل دو كولتور شوفوا شحال غتلقاو. غيوصل معاكم 3000 درهم 4000 درهم. وانا نقول لكم الا قلبتو اقسم لكم بالله غادي تلقاو طوب ديال لا كاليتي ديال اللؤلؤ دو كولتور. هذا لي بيرل دو كولتور عرفتي بشحال غادي تجيبوها؟ لقيت انا دي فوندور كيبيعوه لك يعني من بلاصتو. ما خصنيش نبقى نعطيكم كاع يعني دي سورس اللي نخليكم حتى نتوما تضربوا تماره. 2 دراهم اللؤلؤه توب دو كاليتي. اوكي وماشي مدرحه فري. واي واحد شرا من عندكم عنده كيفاش يعرفوا فري، غيدخلها سوغ انترنيت وغيعرف كيمون ديستانغي واحد لا بيرل اون فري على الفوس. راه ساهله ماهله. اول حاجه بعدا باش كتعرفوها هو ان في لو بوا ديال اللؤلؤه كيكون ثقيل. اوكي دوزيامون اللؤلؤه كتكون طبيعيه ماشي بحال ديال اللوزين كتكون مصوبه مزيانه بوني دي فورم. اور كو في هذا اللؤلؤه اللي خالق الله كتكون مذبذبه. اوكي ثالث حاجه كتكون مرمله ملي كتحطها في هكا في سنانك هنايا كتعطيك الرمله، كتحس بحال مرمله كتغزز. اوكي بزاف د الحوايج يعني هادشي لاشتور يتاكد منه. ثم الا كانت عندكم لا مارك ديالكم راه ما تخافوا حتى شي حاجه، راه بوراقكم تخافوا حتى شي حاجه يعني راه حتى الكليون راه كيكون اسيوري. ما عليناش. انا غير عطيتكم مثال انه هاد القضيه هادي شوفوا بشحال كتشريو هاد لابيغ هادي 2 دراهم. اذا تقول لي هادي بشحال غادي يطير لك؟ 400 درهم 300 درهم والله ما يوصلها. انكم غتولوا في دو غروسيست يعني لا طار هاد بشحال اسيدي غادي يوصل بواحد 100 درهم 150 درهم. هذا الطوب ديال الكولي. شحال غادي تبيع هاد الكولي هذا؟ نديروا ليه حنا غير 1500 درهم. شحال عندك ديال البناف؟ 1400 درهم. نديروا حنا لومبالاج وكلشي والله ما توصلها. يعني غتقدر تفوت اكثر من 1400 درهم. انا كنعطيكم هادو لي بري غير ابروكسيماتيف، ولكن راه كتلعبوا مع عمر كاتيجوري دو لوكس. فهمتوني؟ هادوك الناس ها كيشريو باش ما بعتي لهم ليسونسيال بور لوي هو انك كدير ليه واحد لا مارك. واش فهمتيني؟ تتكري ليه ماشي جيبوا لي عشوائي حاطوا لي تصويره باق شري عندنا كولي. ها انت والله ما يشري من عندك يقول لك اش نشري انايا حوت في البحر ما عرفوش. بالنسبه لي فيك ماشي فري. ولكن ملي كدير لي واحد لومبالاج وكتصاوب لي داك لومبالاج واخا تخسر حتى فلوس في داك لومبالاج، راه داك لومبالاج هو اللي غيبيع لك داك البرودوي. اذا نتايا شحال ربحتي هنايا في الربح؟ شحال ربحتي؟ راه 1400 درهم اللي خاسر فيها انت 100 درهم. انت كتليفري للعالم كامل، كتليفري ان برودوي دو لوكس. هنايا اشنو غادي تقول لي ثاني؟ هذا البرودوي غيموت؟ بالعكس ديما نتايا كيولي بنادم يتزاد عندك. قد ما انت لا مارك كتزيد عندك لي زاشتور في انترنت قد ما كتزيد كتعرف قد ما كتولي عندك بليس دو فونت. واش فهمتوني؟ ثاني حاجه ان عندنا لي بيرل دو كولتور ما كاينينش ثاني في المغرب. دخلوا ثاني لدوان بوان غوف غادي تشوفوا. يعني راه جو يقدر يكون عندك دخل حتى كيلو ما حاولش تخلص عليه الديوان. راه ديري 1 كيلو دو بيرل دو كولتور دخلها كاش اللي يهضر معاك. بون انا غير بغيت نفسر لكم ان الانسان ماشي بشرط انه فهمتيني يكون تري تري انتيليجون باش يوصل ولا يكون عنده الفلوس ولا. راه ربما كتشوف الفكره ولكن انت ما كترد ما كدي ما كتجيب فيها ولا كتقول ربما راه غتجيني صعيبه. هو والله ما صعيبه. اذا هنا شنو الانفستيسمون ديالك انت؟ لا في لو ديامون ولا في لي بيرل دو كولتور شحال انفستيتي؟ ما تفوتش كاع. شحال نديرو حنايا الا بديتي تا بروميير باغ شحال غادي تقام عليك كاع سيدي؟
600 درهم 700 درهم هاد لاباك تا بروميير باك. ها الا درنا هذا لي بيرال دي كولتور بشحال غيتقام عليك؟ 150 درهم افيك لومبالاج ديالو 200 درهم. و tu crées ta première marque و tu fais le lancement ديال هذيك لا بوبليسيتي. اوكي بحال كتصاوب البروميي كونسيبت ديالك ياك وكتجرب كدير لو تيست ديالك وكتشوف. وماشي ما بعتيش اليوم صافي راه لا فان دو لا في، لا بالعكس بشويه بشويه. واش فهمتوني؟ لان الانسان اللي بغى يوصل ضروري كيقلب هنا ويقلب هنا ويقلب هنا. بيان سور نتوما غادي ديروا بليزيور ميثود باش تبيعوا، غادي تجرب الادز ديال فيسبوك، تجربوا الادز ديال جوجل، تجربوا الميلينغ. ولكن كيف قلت لكم شنو هي اهم حاجه في هادشي كامل؟ هو يوتيوب هو لو طوب ديال المبيعات. هذه خصكم تعرفوها. لي فيديو سور يوتيوب الا طحتي لي انفلونسور وصلتي. علاش؟ لان هذاك اون فوا كيحطو كلشي كيتفاعل معاه. علاش؟ لانفورماسيون ديريكت. وبالنسبه للوكو راني قلت لكم لوكو راه ما غاديش تقام عليكم واحد لو غرو انفستيسمون اللي باش توصل. لان كلشي في هادشي كامل اول حاجه بعدا خصكم ننصحكم بعدا ديروها هو تقراو على داك البرودوي. يعني غتكون مينيموم تاخذ واحد 15 يوم ولا شهر وانت كتقرا على داك البرودوي اللي غادي تبيعو. انا فاش بغيت نبدا في هذا المجال راه سما بقيت تقريبا واحد 3 موا اللي قريت فيها شنو هو الفرق ما بين ان ديامون بروت و ان ديامون طايي، شنو لا طومبيراتور اللي كيتحيدوا فيها لي بارازيت، لي تيب دو كوب اللي كاينين غون برانسيس كاب اكسيتيرا، لي تيب دو كاليتي من في اس حتى في اس 1، لي تيب دو كاليتي اوسي. يعني داكشي راه سي إليميتي، راه تقريبا راه تقرا واحد 45 نوع تقريبا اللي كاينين ديال لي ديامون. يعني باش انت كتكون بروفيسيونيل ابار بشحال كتبدا لا كرياسيون ديال لي بيجو يعني من 0.8 جوسكا شحال ما بغيتي، يعني على قد فلوس كتمشي معاك حتى ل 8 ملم. اوكي هذا عطيتكم غير واحد النبذه تقريبا يعني شنو المجالات اللي تقدر دير اللي حاجه كيف كنقولوا حنا خالف تعرف. قد ما مشيتي في واحد المجال بوحدك راه غتاكل فيه الخبز، غادي تكري تا مارك وغتوكل على الله وكونوا على يقين انكم راه غادي ماشي غادي تشيفريو، راه تبارك الله غادي توصلوا كما كنقولوا بهذا المعنى. vous allez construire votre avenir. اوكي بون جو راني عطيتكم غير تقريبا واحد جوج ديال لي زيكزامبل، اما راه تبارك الله راه عندي دي زيكزامبل إليميتي واش فهمتيني. ولكن راه ميمكنش نبقى نعطيكم حتى انا كلشي. الانسان خصو حتى هو يجتهد وتقلبوا، راه كاين ما يدار غير في انكم فهمتيني تلقاو افكار تقلبوا وديري دي ريشيرش. راه بعض المرات راه كدوزو على الفكره وراه ما كتفهموهاش، ربما خاصكم تبلوروها باللغه العربيه، تبلور هذيك الفكره. اوكي بون فوالا. بالنسبه للناس اللي كيديروا الاو كوميرس راه كيف قلت لكم راه مرحبا بكم. اللي بغى شي كونت سترايب راني كنصاوب دي كونت سترايب سيرتيفيي بلو ستاتيو اوتو اونتربرونور اللي احسن من لا سوسيتي في يو كي. ابار ان عندي دي كونتاكت يعني لو وقع لكم شي بروبليم في لو كونت ديالكم سترايب الله يجعلو ما يتسد نعاود نحلو. انا راه ما عنديش مشكله فهمتيني. راه انا كيف قلت لكم يا با بروبليم عندي لا كليونتيل ديالي. هذا هو الفرق انك تتعامل مع نور الدين وتتعامل مع واحد اخر. راه يقدر شي واحد يفاكتوري عليك مثلا 5000 درهم 6000 درهم ولكن الا مشى لك الكونت باي باي عنده ما يدير لك، هو راه بغا يبيع ويشري. ولكن لا، هنا كاين فرق. واش فهمتوني؟ الا انت فاش كتجي عندي راك كترتاح عارف انني كنصحك. اول حاجه كنشوف معاك لو سيت الانترنت ديالك، تنقول لك شنو دير شنو ما ديرش، شنو تزيد شنو تنقص. ابار هادشي كامل كنصاوب لك واحد لو كونت سترايب اللي سيرتيفيي وفاليد وحسن. وعاد مازال اخر ما وصلنا ليه اننا نقدروا بعض المرات كنديروا لك لادريس ديال المغرب وتليفون مغربي. هادي لكم بغيتو تعرفوا حتى التليفون المغربي ولينا كنانتيغريو ليكم. هادشي اللي كاين. بون فوالا الفيديو ديالي ها هي سالات. نتمنى على الله نكون خفيف ظريف عليكم وشكرا على الاستماع ديالكم. وغنخلي لكم لو لين ديال لو سيت انترنت ديالي الا خاصكم ان كونت سترايب ولا خاصكم نابورت كيل سيرفيس ممكن تواصلوا معايا به. وكنشكركم وفيديو قادم ان شاء الله والله يعاونكم.